إذا السلام عليكم. بالنسبة للتمرين 5، إذا التمرين 5 يقول A B C مستطيل مركزه E و T الإزاحة التي تحول A إلى B. الإزاحة التي تحول A إلى B بمعنى إزاحة ذات المتجهة AB. أنشئ G صورة E بالإزاحة T. إذا أولا سنرسم المستطيل A B C مركزه E و T الإزاحة التي تحول A B. إذا سنرسم أولا المستطيل A B C. إذا سنقوم برسم المستطيل A B C. نأخذ في الطول 4، في العرض مثلا سأخذ 3، عرض 3، والزاوية 4 قائمة. ثم بعد ذلك نسميه A B C D. المركز O، مركز هذا المستطيل هو O. سأرسم المركز O. إذن هذا هو المركز O. ثم بعد ذلك سنرسم النقطة G صورة E. إذن لكي نرسم النقطة G صورة E بالإزاحة T، بمعنى لدينا G صورة E بالإزاحة T، يعني ذات المتجهة، هذه إزاحة ذات المتجهة التي تحول A إلى B، يعني ذات المتجهة AB. إذن AB تساوي G هي صورة E، يعني E كتحول ل G. إذن نرسمو G حسب، يعني أن هذا الرباعي A B G E متوازي الأضلاع. إذن عندنا هنا المتجهة A B و E مركزه. إذن عفوا هنا ليس O، E هذه هي E مركزه. إذن سأرسم متوازي الأضلاع بهذه الضلعين A B و A E. إذن A B و A E نستعمل البيكار. إذن نأخذ الطول، قلنا 4. إذن مباشرة سأخذ 4 ثم نستعمل البيكار 4. إذن هنا ثم هنا نقط متقطعة. إذا نحصل هنا على النقطة G. إذن EG كما تلاحظوا EG يساوي AB. هذا بالنسبة للسؤال الأول. غنمشيو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني حدد معين جوابك صورة النقطة D بالإزاحة T. إذا تلاحظوا في الشكل A تحولت ل B و D تحول ل C، ولكن باش تحول ل C ضروري يكون هناك A B يوازي D C ونفس الطول. إذا كيف سنبين أو نعلل أن C هي صورة D؟ غنكتبو لدينا A B C D مستطيل. إذا إلى A B C D مستطيل كيعني أن A B المتجهة A B كتساوي المتجهة D C. إذا الصورة ديال D هي C بهذه الإزاحة A B، ومن صورة النقطة D هي النقطة C بالإزاحة T أو بذات المتجهة بحال ذات المتجهة A B. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث، بين أن المستقيمين EG هذا المستقيم EG يوازي DC. إذا باش نبين أن EG يوازي DC غنستعملو هذا الرباعي A B C D، وغنستعملو EG يوازي كذلك DC. إذا نشوف نكتبو لدينا A B C D مستطيل. إذا عندنا A B يوازي أو يساوي المتجهة A B تساوي المتجهة A C. A B يساوي المتجهة، أحسن نستعمل المتجهات مجموع فيها التوازي والتقايز والمنحى نفس المعنى. إذا A B
أحسن. أ بي تساوي المتجهة إي جي، هذه واحد، هذه العلاقة واحد. ثم بعد ذلك لدينا كذلك أ بي هنا انطلاقا من السؤال السابق، وعندنا كذلك هنا أ بي يساوي متجه دي سي، عفوا متجه دي سي، ولدينا حسب السؤال السابق أ بي يساوي إي جي، هذه النتيجة اثنان حسب السؤال الأول. من واحد واثنان، من واحد واثنان نستنتج، من واحد واثنان نستنتج، من واحد واثنان نستنتج هنا عندنا أ بي كما كتشاهدو أ بي كيساوي دي سي، وهنا أ بي يساوي إي جي، أ بي أ بي، دونك دي سي يساوي إي جي. من واحد واثنان نستنتج أن أ بي دي سي، دي سي تساوي إي جي. إلا عندك دي سي يساوي إي جي متجهتان متساوية، يعني عندهم نفس الاتجاه، ومن عندهم نفس الاتجاه بمعنى أن دي سي كيوازي إي جي. داكوغ، فقط هذا هو الجواب ديال بين أن إي جي يوازي دي سي. الآن سنذهب إلى التمرين الرابع. التمرين الرابع، بالنسبة للتمرين الرابع نحتاج الرسم. إذا هنا التمرين 4 يقول بين أن الرباعي إي بي جي، نرسمو بالأحمر، إي بي جي سي معين، وهذا نبين هذا الرباعي هذا معين، يعني باش نبين هذا الرباعي معين خصنا نولو نبينوه متوازي الأضلاع. داكوغ، نبينوه نولو مش متوازي الأضلاع، ومن بعد نبينوه أنه معين. إذا أول نبداو ب لدينا حسب ما سبق، لدينا حسب ما سبق لدينا دي سي يساوي إي جي، دي سي إذا دي سي لدينا دي سي يساوي إي جي. ماذا يعني هذا حسب السؤال السابق؟ إذا اش كيعني دي سي يساوي إي جي؟ كيعني أن إي جي سي دي متوازي الأضلاع. إذا إي جي سي دي متوازي الأضلاع، ومن دي سي يساوي إي جي، ومن دي إي يساوي سي جي، هذا كيساوي هذا في متوازي الأضلاع، وهذا كيساوي هذا، دونك دي إي يساوي سي جي، ومن دي إي متجهة دي إي كتساوي متجهة سي جي. هذه بالنسبة واحد. ثم غنلاحظو أن إي شنو هو إي؟ هو مركز متوازي المستطيلات، ولدينا إي مركز أ بي سي دي. إذا إي هو منتصف دي بي، ومن إذا إي منتصف دي بي كيعني أن دي إي هاد النص دي إي كيساوي هاد النص كيساوي إي بي. واضح؟ هذا اثنان، هذه النتيجة واحد، هذه النتيجة اثنان. من بعد نكملو من واحد واثنان، من واحد واثنان نستنتج أن عندك هنا دي إي وهنا دي إي، دي إي يساوي سي جي ودي إي يساوي إي بي، دي إي بحال دونك سي جي كيساوي إي بي. إذا مشينا للرسم نلقاو أن سي جي يساوي إي بي، وبالتالي إي بي جي سي متوازي الأضلاع. إذا هذه المرحلة الأولى بأنه متوازي الأضلاع. فنعرف أن كل متوازي الأضلاع قطران متعامدان فهو معين. بقى لنا دابا نبينو أن هاد القطران بي سي و إي جي متعامدين، خصنا نبينوهم. إذا كيفاش نبينو أن القطران متعامدين؟ غتلاحظو أن لدينا
حسب ما سبق أ ب، لدينا حسب ما سبق أ ب يساوي إي جي، أ ب يساوي إي جي. إذا إلا جوج ديال المتجهات متساويين يعني راه أ ب مستقيم أ ب كيساوي إي جي، يعني نفس الاتجاه متجهات، يعني أ ب يوازي إي جي. وعندنا كذلك و أ ب عمودي على بي سي. علاش أ ب عمودي على بي سي؟ لأن أ بي سي دي مستطيل. إذا غتلاحظوا أ بي عمودي على بي سي و إي جي عمودي على أ بي، إذا بي سي غيكون عمودي، ومن بي سي غيكون عمودي على إي جي، حيت أ بي قلنا عمودي على بي سي و أ بي عمودي على إي جي، هاد الجوج متوازيين أ بي و إي جي، وهاد الأولاني عمودي على بي سي، يعني الثاني حتى هو يكون عمودي على بي سي. إذا إي جي عمودي على بي سي، ومن بي سي عمودي على إي جي، وبالتالي بينا دابا أنه متوازي الأضلاع والقطران متعامدين، وبالتالي جاوبنا دابا على السؤال. وبالتالي إي بي جي سي معين. إذا وبهذا أنهي التمرين ما قبل الأخير في الامتحان الجهوي والأخير الذي طلب منكم القيام به. هذا بالنسبة للمتجهات والإزاحة. نتمنى هذا التمرين يكون واضح، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة إن شاء الله.